غافر الذنب وقابل التوب، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة والأخوات، معكم دكتور محمد إقبال خان أكيانا، وأنا سوف أقدم لكم من معجزات القرآن وتفسير القرآن. واليوم أنا أريد أن أقدم لكم قصة لذيذة. في يوم من الأيام عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عندما أسلم ثم رجع إلى بيته، فأمه قالت له: يا سعد، سمعت أنك دخلت الإسلام وقبلت هذا الدين الجديد، دين محمد صلى الله عليه وسلم. فقال: يا أما الأمر هكذا، قد قبلت هذا الدين القيم. فتعرفون ماذا قالت أمه؟ قالت: إذن أنا لن أشرب ولن أأكل شيئا حتى أموت. فهذا الأمر شاق على سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره، وقال له: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمي هي لا تأكل ولا تشرب، وهي حلفت أنها لن تأكل ولن تشرب حتى أترك دين محمد. فادعوا الله سبحانه وتعالى أن يهديها. فرسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يديه كريمتين ودعا لأم سعد بن أبي وقاص. وتعرفون أن حب الأم وحب الدين ماذا إنسان يتركه وماذا لا يتركه، فكان الخيار بينهما أمرا شاقا. الرسول صلى الله عليه وسلم دعا لأمه، ثم عندما رجع سعد إلى بيته فأمه قالت: يا سعد، أنا قد قررت أنني لن أكل ولن أشرب، كأنها في الإضراب عن الأكل والشرب. وهكذا هي قالت ما قالت، لكن سعد بن أبي وقاص قال لها: يا أما لك نفس واحدة، والله لو كانت لك 100 نفس خرجت واحدة لما كفرت بمحمد صلى الله عليه وسلم. ثم أمه بعد قليل سألت: يا سعد، ما هذا الدين؟ فقال له سعد: يا أما إن هذا الدين أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن تشهد أن محمد رسول الله، فهذا هو الدين، لا إله غير الله ولا رسول إلا محمد صلى الله عليه وسلم وهو خاتم النبي. فطبعا الرسول صلى الله عليه وسلم قد دعا لها لهدايتها، فقالت: يا سعد، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فهكذا أيها الإخوة والأخوات، أم سعد أيضا قبلت هذا الدين القيم الحنيف. وطبعا إنسان دائما طماع، فسعد رضي الله عنه فرح كثيرا، ثم رجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن أمي أيضا قد دخلت هذا الدين. ففرح الرسول صلى الله عليه وسلم وفرح سعد. ثم سعد قال: يا رسول الله، أنت دعوت والله سبحانه وتعالى قبلها دعاءك، فهل من الممكن أنني أدعو الله سبحانه وتعالى وهو يقبل دعائي فورا؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا سعد، أنا أدعو لأمك أو لأي واحد، فالله سبحانه وتعالى يقبل دعائي. لكن هذا الأمر الذي الآن أنت طلبت، أنت تدعو الله سبحانه وتعالى وهو يقبل دعائك، فهذا أمر صعب. فقال سعد: يا رسول الله، لماذا صعب؟ فأجاب الرسول صلى الله عليه وسلم:
أن الدعاء لا يقبل إلا لإنسان يأكل حلالا ويشرب حلالا ويلبس حلالا، لأن الإنسان الذي ملبسه حرام ومشربه حرام ومأكله حرام فأنى يستجاب. فسعد رضي الله عنه قال: يا رسول الله، إن شاء الله بعد اليوم لن أشرب حراما ولن أأكل حراما ولن ألبس حراما إن شاء الله تعالى. وهو هكذا كان من مستجابي الدعوات، كان معروفا عنه في الصحابة أنه من مستجابي الدعوات. وفي آخر عمره أصبح كفيفا لا يستطيع أن يرى لأن ذهب بصره. ففي يوم من الأيام عبد الله ابنه قال: يا بابا، لماذا لا تدعو الله سبحانه وتعالى وأنت من مستجابي الدعوات؟ لماذا لا تدعو الله سبحانه وتعالى أن يرد إليك البصر؟ فقال: يا بني، لا أدعو الله سبحانه وتعالى للبصر، لأن أنا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن هناك يوم القيامة هناك رجل واقف أمام الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه وتعالى يسأله: يا عبدي، كنت بصيرا وكنت تعمل تشتغل في الدنيا، ثم اليوم أنت كفيف، فلماذا؟ فهو يقول: أنني صبرت وما شكوت. فالله سبحانه وتعالى يقول له: هذا حق فعلا، أنت صبرت وما شكوت، فلذا الآن جزاؤك أنت تدخل من أي باب من أبواب الجنة. فقال سعد: يا بني، أنا أريد أن أكون هذا هو الرجل الذي يقف بين يدي الله سبحانه وتعالى وهو كفيف، فأنا لا أريد البصر في هذه الدنيا.